في حين بقى ان احنا لو جينا لازاله الغضروف هنلاقي ان اول مرحله في مراحل التاهيل بتاعتها من اول ما يعدي اسبوع لحد اسبوعين بتشتغل تمارين في الكلوزد كاينيتيك تشين، السلسله الحركيه المغلقه، بس بشكل جزئي وعلى حسب درجه الالم اللي عندك. ونفس الكلام برضو مش هيختلف عليها انك هتستخدم الني ايموبلايزر. وتاني بقى مرحله فيها لما يعدي من اسبوعين لحد 4 اسابيع بتبدا تقوي العضلات المحيطه وتعمل مدى حركي كامل. وبعد كده بقى تالت مرحله من 4 اسابيع لحد 8 اسابيع بتبدا برضو بالتدريج واحده بواحده انك تقوي عضلات اماميات الرجل وبرضو معاها عضلات الخلفيات. ونفس الكلام برضو معاها استقبال الحس العميق. واخر مرحلتين فيها خالص ونفس اللي انا قلته في عمليه اصلاح وتخييط الغضروف، والكلام ده من اول شهرين لحد 4 شهور ولحد كمان 6 شهور. وبعد كده وبالتدريج لما تبدا تعلي الكثافه في الانشطه دي من اول ما تبدا ال3 شهور توصل فيها بقى لحد ال6. ولو لسه ما تعرفش الفرق بين السلسله الحركيه المفتوحه والسلسله الحركيه المغلقه انصحك انك تشوف الفيديو بتاعهم. ودي كانت كل حاجه تخص مراحل التاهيل في تخييط الغضروف وازالته. ولو عجبك بقى الفيديو اكيد بقى مش محتاج اقول لك هتعمل ايه.